نقاط ضعف الإنسان وكيفية التعامل معها. لكل إنسان نقطة ضعف تتكلل في داخله، ولكل إنسان قدرات عقلية موهوبة من الله. قد يستطيع الإنسان بقدراته تلك التخلص من تلك الآفات والعقدات التي بداخله، ولكن لمن لم يستطيع أن يتخلص منها ماذا سيفعل؟ إذا لم تكن لديه تلك القدرات الفكرية القوية للتخلص من تلك المشاكل النفسية التي يواجهها. أحبتي، موضوعي سيتكلم عن نقاط ضعف الإنسان وكيفية التخلص منها لمن لم يستطع، وكيفية اكتشاف القدرات بداخله. وبداية بحديثي هذا سأذكر لكم حديثاً رائعاً لويليام جيمس عالم النفس الشهير، مشيراً إلى كم القدرات التي بداخلنا والتي ربما لا نعلم عنها شيئاً. لكن ماذا عنك؟ هل حاولت أن تكتشف قدراتك الداخلية؟ أولاً، اكسر حاجز الصورة السلبية. من أكبر الحواجز التي تعترض طريقنا عندما نبدأ في اكتشاف قدراتنا هي صورتنا السلبية، التي ربما تكونت نتيجة إخفاقات سابقة. لكن لا عليك، فمهما كانت إخفاقاتك السابقة فهذا لا يعنينا. المهم ماذا ستفعله اليوم، وما ستستلزم بالقيام به لتصنع حياتك ومستقبلك. ثانياً، تخلص من مخاوفك. عندما تنتابك بعض المخاوف سوف تشكك في قدراتك، فتخلص من هذه المخاوف فوراً، فهي ليست إلا فيروسات تريد أن تحطم روحك المعنوية لتجعلك تحجم عن اكتشاف قدراتك. لذا فعليك أن تصر على اكتشاف عالمك الخاص، فالحياة مغامرة جريئة أو لا شيء. ثق أن ما يثير مخاوفك أشياء لا وجود لها إلا في خيالك فقط. وكما قال شكسبير في إحدى مسرحياته: شكوكنا خوانة للعهد والأمانة، تجعلنا نخسر الخير الذي قد نكسبه بسبب الخوف من المحاولات. ثالثاً، ثقتك بنفسك خط دفاعك. الانطباع الذي تحمله عن ذاتك هو مؤشر دقيق عن إمكاناتك، وإذا افتقدت ثقتك بنفسك وإيمانك بقدراتك التي عليك اكتشافها فلن تحقق شيئاً يذكر. لذا عليك أن تثق بأن لديك من القدرات والإمكانات ما يؤهلك لمستقبل مشرق. والآن فلتبدأ رحلة اكتشاف نفسك. لا أحد يعرف حقيقتك بقدر ما تعرفها أنت، لذا فلتبدأ في معرفة نفسك وقدراتك، فربما لم تمنحها الفرصة لتعلن لك عن نفسها. لذا عليك أن تستعد جيداً لهذه الخطوة، لأنها من أهم الخطوات لرسم حياتك المستقبلية. وعليك أن تمسك بقلمك وأوراقك وفي مكان هادئ حتى لا يشوش شيء على تفكيرك، وتكتب: أولاً، نقاط قوتك، وهي كل ما يميزك والأشياء التي أحرزت تقدماً فيها عن غيرك، والأشياء التي لفتت نظر المحيطين بك وهواياتك واهتماماتك، وما تحب أن تقرأه، وما هي الأنشطة المحببة إليك وتستمتع بها في وقت فراغك. ثانياً، نقاط ضعفك. اكتب الأشياء التي لم تحرز فيها نتائج طيبة، والأشياء التي تعلم أنك تحتاجها كدراسة معينة مثلاً، ولكنك لم تأخذ خطوات جدية لتحقيقها. وهنا عليك أن تكون متوازناً، فلا تنغمس في كتابة نقاط ضعفك وكأنك لا تملك غيرها، وأيضاً لا تقلل من أهمية كتابتها، لأن الهدف هو رؤيتها عن قرب لنحاول علاجها وتحويلها إلى نقاط قوة أو لتجنبها تماماً.
ثالثاً، الفرص. اكتب جميع الفرص المتاحة بالنسبة لك في دراستك وفي عملك، واكتب جميع الفرص التي ربما تضيف لك وتستطيع استثمارها. رابعاً، التحديات. اكتب جميع التحديات التي ربما تواجهك أو التي تعترض طريقك، مثل الوقت أو المال أو أي شيء يمثل تحد بالنسبة لك. قاعدة سوات. بتطبيقك لهذه الخطوات الأربع فلقد قمت بتطبيق قاعدة سوات التي تكشف لك عن ذاتك وتلفت نظرك للفرص التي ربما تكون متاحة لك لكنك لم تلاحظها من قبل، وأيضاً تعرفك على التحديات التي ربما تصادفك في طريق أحلامك لكي تكون مستعداً لمواجهتها. من المهم أن تطبق هذه الخطوات كتابة لأنها تعطيك نوعاً من التركيز، وفي نفس الوقت تطلق لك العنان لمعرفة ما لم تعرفه من قبل عن نفسك. ليس من الضروري أن تنمق كلماتك عندما تكتب، بل على العكس، دون أفكارك كما هي دون أن تحاول تقييدها، فقط أعطيها الفرصة لتعلن لك عن نفسها. وأخيراً، كن واثقاً أن بداخلك مفاتيح القوة والنجاح، لأنه ليس حكراً على أحد دون آخر. ولتعلم أن الحياة لن تحملنا في عربة ذهبية إلى أحلامنا، فلا بد من بعض الصخور التي تعترض طريقنا لتمنحنا القدرة على التحدي والإنجاز. ولكي تعبر هذه الصخور عليك أن تؤمن بقدراتك الداخلية، وثق أنك قادر على أن تنجز ما خلقت من أجله. لذا فعليك ألا تقيس نفسك بما أنجزت حتى الآن، ولكن بما يجب أن تحقق مقارنة بقدراتك. الآن، كيف تتعامل مع نقاط ضعفك؟ أولاً، عليك ألا تخجل من ضعفك أو تلوم نفسك على انفعالاتك أو تسرف في تعذيب نفسك على كل تصرف خاطئ يصدر منك، فأنت بشر، وعليك تأمل قوله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعاً إنه هو الغفور الرحيم. الآية 53 من سورة الزمر. ثانياً، لا تعطي أي موقف حجماً أكبر من حجمه واهتماماً أكثر مما يستحق، وإلا انتابك القلق وفقدت قدرتك على التعامل مع الواقع بحجمه الطبيعي. فالمبالغة والتهويل في المشاكل والأزمات التي تواجهنا يجعلنا فريسة سهلة للقلق وعدم التمكن من حلها بصورة صحيحة. لا تجلس مكتوف الأيدي، اذكر الله دائما ولا تغفل، اتل القرآن بتدبر وتعقل، اسعى لمحبة الناس وللخير اعمل، فكر في الأفضل فقط واعمل وتوقع الأفضل، احمد الله دوما على كل خير واشكره على أن فضلك على الغير، ولا تقنط من رحمته ولا تنسى فضله، فهو القادر على أن يغير الحال وهو على كل شيء قدير. عش كل لحظات يومك قبل الفوات، وأعد نفسك للأخرى قبل الممات، ولا تحزن لماض فات، ولا تغتم لمستقبل آت. ليس لنا من الماضي سوى الاعتبار، وليس علينا أن نكون للمستقبل بانتظار، فإن القدر محتوم، ولن ينفع نفسك اللوم، بل اسعى واجتهد واعمل وتفاءل، وتعلم وارقى، وطور نفسك بتواصل، وأسعد وبث السعادة من حولك. ومن أزال الحزن عن غيره كان بينه وبين الحزن حائل. كن مبتسم الروح في كل الأحوال،
ولا تنسى أخيك من السؤال، واجعل لكل من تعرف قيمته. ستكون بذلك في الأعين قمة في الجمال، فهذا لدى كل الناس غاية النوال. سافر وأحب العالم من حولك، اخرج وتعلم واستمتع، انظر وتفكر وتأمل. نقاط ضعف الأبراج. نقاط ضعف برج الحمل. الحمل نقطة ضعفه هجومي. الحكمة التي يحتاجها من آثار الهدم يمكن أن نتعلم البناء. باري هدفه كوكب المريخ هو كوكبه المسيطر، وهو كوكب الحرب، لذلك نجد أن مولود الحمل النموذجي يختار حياة المغامرة والحركة والتجديد، وهو لديه طاقة ويحب أن يعيش وسط النار، لكن إذا زادت النار على حدها تأتي بخسائر وفشل. سن الأزمات تكون غالباً بين 29 و31 عاماً، لأن عودة زحل في هذه السن إليها تجعله يقبل ويتحمل مسؤوليات كبيرة. استراتيجية الفراشة. على كل مولود حمل أن يسأل نفسه: أليس من الأفضل أن يهدأ وأن يوظف طاقته بصورة بناءة؟ نقاط ضعف برج الثور. برج الثور نقطة ضعفه مادية. الحكمة التي يحتاجها: المادية تجعلنا نخطئ إذا دفعتنا للتمسك بما هو زائل. رستاند هدفه مولود الثور النموذجي محكوم بكوكب فينوس، كوكب الجمال والحب، لذا هو يريد أن يجمع أكبر قدر من المال الذي يوفر له الأمان ويمنحه الجاذبية. سن الأزمات بين 41 و45 عاماً. في هذه السن زحل يكون بمواجهته، وقد يتسبب له في أزمة كبيرة، على الرغم من أنه يكون قد اكتسب مكانة اجتماعية ولديه حياة شخصية مستقرة. استراتيجية الفراشة. على كل مولود من برج الثور أن ينتبه ويبحث عن الشيء الضروري الذي يعطي معنى لوجوده. نقاط ضعف برج الجوزاء. برج الجوزاء نقطة ضعفه متبدل الأهواء. الحكمة التي يحتاجها: مثالية الحياة ليست في كوننا مثاليين، لكن في رغبتنا أن نكون أفضل. إميرسون هدفه كوكبه المسيطر هو عطارد، مما يجعله يقظاً ولامعاً. لديه أفكار ورغبات كثيرة، ولديه عقل يعمل بكفاءة 100% في الساعة، لذا هو يقفز من حالة لأخرى ويطير من فكرة لعكسها، لكن هل يعي أين سيضع قدميها؟ سن الأزمات بين 24 و28 عاماً. في هذه السن يكون لدى مولود الجوزاء الثقة والرغبة في إطلاق روحه الابتكارية، وقد يصل به الأمر إلى تحدي نفسه ليتفوق على نفسه، مما يضعه تحت ضغط كبير. استراتيجية الفراشة. على كل شخص جوزاء أن يسأل نفسه: هل بإمكانه أن يكف عن رغبته في أن يكون كل شيء هو لا يكونه؟ نقاط ضعف برج السرطان. نقطة ضعفه اتكالية. الحكمة التي يحتاجها: الحرية لا تمنح ولكنها تؤخذ. لورانس هدفه مثل مولود الثور يبحث عن الأمان والاستقرار، لكن على المستوى العاطفي هو مثل سرطان البحر، أنامله كالملقاط ويمسك بها في من يحب. سن الأزمات من 41 إلى 45 عاماً. يشعر مولود السرطان في هذه السن بالاختناق
من عش الزوجية أو عش العائلة الناعم. استراتيجية الفراشة: على كل مولود سرطان أن يبحث عن وسيلة للطيران بجناحيها وليس بجناحي غيره. نقاط ضعف برج الأسد: برج الأسد نقطة ضعفه شديد الاهتمام بالمظهر. الحكمة التي يحتاجها: المظهر لا يعبر عن أي شيء، لكن في أعماق القلب يكون الجرح. أوريبيد: هدفه يريد أن يلمع ويظهر. سن الأزمات: غالباً بين 35 و 37 عاماً. في هذه السن يرغب مولود الأسد في توسيع دائرته الاجتماعية، وفي الوقت نفسه يريد أن يحقق أهدافه الشخصية. استراتيجية الفراشة: على كل مولود أسد أن ينتبه إلى أن العمل هو الذي يجلب الشعور بالرضا. نقاط ضعف برج العذراء: برج العذراء نقطة ضعفه متمسك بمقاييس صارمة. الحكمة التي يحتاجها: الإنسان السوي هو الذي يبحث عن أصل الأشياء. تشيكوف: هدفه يريد أن يتحكم في كل شيء. كوكبه المسيطر هو عطارد مثل الجوزاء، وهو أيضاً عقلاني مثله، ولكنه أقل تفاؤلاً وأقل مرحاً من الجوزاء. سن الأزمات: مبكر جداً، من سن 14 إلى 15 عاماً. في هذه السن يكون سهل الاستثارة ويعاني نفسياً من ثورات داخلية. استراتيجية الفراشة: على كل مولود عذراء أن يوازن بين مفهوم الواجب وحقه في المتعة المشروعة. نقاط ضعف برج الميزان: برج الميزان نقطة ضعفه اتباع العرف والمعتاد. الحكمة التي يحتاجها: أفضل وسيلة للجذب هي ألا تستخدم أياً من وسائل الجذب. دي لانغ: هدفه الحصول على الإعجاب به بأي ثمن. كوكبه المسيطر هو فينوس، كوكب الجمال والحب، لذا فمولود الميزان يخاف من الخروج عن المعتاد، لأنه يخاف أن يفقد إعجاب الآخرين به. سن الأزمات: محتمل أن يكون من 24 إلى 28 عاماً. استراتيجية الفراشة: على كل مولود ميزان أن يعي أن الجمال الأكثر جاذبية هو الذي ينبع من القلب والروح. نقاط ضعف برج العقرب: برج العقرب نقطة ضعفه مستفز. الحكمة التي يحتاجها: السلاح الأكثر فاعلية كان دائماً وسيظل هو سلاح القوة النفسية. ميريديث: هدفه مولود العقرب يقع تحت تأثير كوكبين: المريخ كوكب الحرب وبلوتو كوكب الدمار، مما يجعله يميل للعنف. سن الأزمات: بين 29 و 31 عاماً. استراتيجية الفراشة: على كل مولود عقرب أن يسأل نفسه: هل يستحق الأمر أن يمر بقوة وعنف أم يتصرف بنعومة وذكاء؟ نقاط ضعف برج القوس: برج القوس نقطة ضعفه متجاوز للحدود. الحكمة التي يحتاجها: إن التعصب شر يدعي أنه ابن للإيمان. فولتير: هدفه مولود القوس يرمز له برام القوس، الذي يتخذ أهدافاً عالية ويغمد سهامه في أعماق الشيء وأحياناً في أعماق الأشخاص. سن الأزمات: من 27 عاماً إلى 29 عاماً. في هذه السن هو يرغب في الحرية، لكن هل هي الحرية التي تنتهي عند حدود الغير؟ استراتيجية الفراشة:
على كل مولود قوس أن يتعلم من الإفراط والتجاوز، أن يتصرف بحكمة وتعقل. نقاط ضعف برج الجدي. برج الجدي نقطة ضعفه صارم وقاس. الحكمة التي يحتاجها كي تبقى شاباً، فليكن لك عقل يحسب وقلب لا يحسب. رازان. هدفه الفاعلية. مولود الجدي يرغب في تحقيق نتائج مادية ملموسة وخالدة، وهو لذلك مستعد للعمل بقسوة ليحصل على ما يريد. سن الأزمات بين 41 و43 عاماً. يرغب الشخص الجدي في أن يبدو قوياً بل مصفحاً. استراتيجية الفراشة. على كل مولود جدي أن يعطي الأهمية التي تستحقها منها حياته العاطفية. نقاط ضعف برج الدلو. برج الدلو نقطة ضعفه العصيان وعدم الطاعة. الحكمة التي يحتاجها الحرية الحقيقية تكمن في سيطرتك على كل شيء في نفسك. مونتانييه. هدفه مولود الدلو يقع تحت سيطرة كوكب أورانوس إله السماء، وهو متعطش للحرية. سن الأزمات من 27 إلى 29 عاماً. استراتيجية الفراشة. على كل مولود دلو أن يتفهم أن الحرية لا تتفق مع الهروب من المسؤولية، ولكنها تعني الالتزام لكي تكون عزيزي المولود في برج الدلو سيد نفسك. نقاط ضعف برج الحوت. برج الحوت نقطة ضعفه منفصل. الحكمة التي يحتاجها جهنم هي هذه الحياة التي لا نحبها أبداً. بوبن. هدفه الإحساس. مولود الحوت حساس جداً، يحلم بحياته بدلاً من أن يعيشها، وهو أكثر من أي برج آخر معرض للوقوع فريسة للإدمان. سن الأزمات من الصعب تحديد سن، لأن مولود الحوت لا يفكر بالوقت الذي يمر، ولكنه يوجه طاقته في أحيان كثيرة للتوقف وتعطيل نفسه حتى يتأكد من ظنونه. استراتيجية الفراشة. على كل مولود حوت أن يدرك أن المشاعر الحقيقية في ممارسة الحياة وليس في الهروب منها.